بسم الله، السلام عليكم. اليوم غادي نكملو على الفورماسيون د الميتري ديالنا في الميتري د فراياج ديال لي لونغرين. كاينه 3 فيديو كونسيرنون الميتري د فراياج ديال لي لونغرين. اليوم غادي نديرو الميتري د فراياج ديال لي فيت بوطو اي الفراياج ديال الدالاج. نرجعو البلان ديالنا كالعاده. دونك عندنا 3 تيب ديال لي بوطو. بدا سافدير لي فيت بوطو هما لي بري بوطو اللي كيكونوا بين لا سيميل ولا لونغرين. عاد من الفوق كيجي ديك الساعات كيجيو لي بوطو نورمال. هاد البوطو الصغير اللي كيكون بين لونغرين ولا سيميل كيتسمى لي فيت بوطو. كيكونوا صغيرين و سا ديبون لاوتور ديالهم، سا ديبون النيفو ديال البونسول. كما قلنا في الفيديوهات اللي قبل بان لاوتور ماكسيمال ديال لي فيت بوطو هو 1.20 متر. دونك il faut pas dépasser 1.20 m في لاوتور ماكسيمال ديال لي فيت بوطو à raison sismique bien sûr. دونك الا كان البونسول هابط بزاف كاين دي سوليسيون، مي ما كنديروش مثلا لا سيميل هابطه بواحد 2 متر وكنطلعو فيه بوطو فيه 1 متر 2 متر. يعني با جوست. كيفاش كنحسبوا لاوتور ماكسيمال ديال لي فيت بوطو؟ خاص يكون بين من هنا يعني يقول من البيتون بروبروتي حتى النيفو انفيريور ديال لا لونغرين. هاد لاوتور هذا ما خصوش يديباسي 1 متر 20. دونك حنا كنا اعتبرنا بان لي فيت بوطو فيهم 1 متر 20 ملي نجي نحسبنا البيتون ديالهم. دابا لا ميم شوز غادي نعتبروا لاوتور ديال لي فيت بوطو 1 متر 20 لو ماكس. دونك نجيو غادي نبداو ب بي 1 في 6 ديال تي 12 25 على 30. نرجعو لافاي ديال الكالكول ديكسل. فوالا لي فو. هنا البي 1 غادي نديرو لي فيل ديال 12 لونجيتيدينال ديامتر ديال 12 6 ديال لي بار. دابا خصنا نحسبو لا لونغور ديفلوبي ديالنا. غادي نرجعو للبلان. لا لونغور ديفلوبي قلنا في بوطو فيه 1 متر 20 1 متر 20. غادي خصنا نزيدو هاد الكود اللي هنا الكروشي اللي كيتابوي عليه البوطو هذا. كيفاش كنحسبوه؟ هو 35 فوا الديامتر ديال لا بار، 35 فوا لو ديامتر اللي هو 1 متر 12. دونك سنتيم فارغيل دو هي 42 سنتيم. 42 سنتيم. غادي نزيدو عليها الريكوفرمون ديال فين كيتبار مع البوطو مع الفيت بوطو مع البوطو اللي غادي يجي فوق. الريكوفرمون هو 50 فوا لو ديامتر، 50 فوا 1.2. دونك 60 في الريكوفرمون بلس 42 ديال هاد الكود اللي كاين هنا مضروبة في زائد 1 متر 20 ديال لا 0.6 زائد 0.42 زائد 1 متر 20. سي 2 متر خاصها إلا 22. دونك لا لونغور ديفلوبي هو 2 متر خاصها إلا 22. هنا خصنا نديرو لي نومبر ديليمون. هنا اللي خصنا نديرو نومبر دي بار لو نومبر دي بار. دونك هنا غادي خصنا نحسبو شحال من فيت بوطو عندنا في هاد لو بلان ديال بي 1. فيت بوطو ديال بي 1. دونك هنا 1 2 3 4 5 6 7
8. دونك 8 ديال لي فو بوطو دو تيب P1. دونك هنا غادي نديرو 8 au lieu ديال 6. دونك هذا هو لا لونغور توتال. دونك غنشوفو التيب الثاني هو P2. ولا افون سمحولي غادي خصنا نحسبو لي 4 هي لي زيتريي لي 4. عندنا T8. هنا لي نومبر ديليمون غادي يبقى نفسو. غادي نحسبو لا لونغور ديفلوبي وغادي نحسبو لي نومبر لا لونغور ديفلوبي. دونك غادي نرجعو. حنا عندنا البوطو فيه 25 على 60. دونك الفيغياج ديالو غادي يكون 20 على 25 بليس الكروشي هذا قلنا 34 فوا الديامتر ديال الويت. ها هو الديامتر 4 بليس ايبانغل T8 لي زيسباسمون اسباس كيوليك هو ديتاي انتي سيسميك. فوالا لو ديتاي انتي سيسميك. ومي هذا كيخص لي بوطو كيخص يعني لي بوطو. حنا عندنا لي فيت بوطو لتحت. غادي نخدمو بهاد لي سباس جينيرال هذا اللي كيبقى فيه 13 سنتيم. هنا في هاد ديتاي انتي سيسميك كيعطيك لي زون لي زيسباسمون ديال لي كادر في لي زون كريتيك ديال البوطو اللي خصهم يكونوا عامرين. وكيعطيك كيفاش تحسبهم. هاد ال سي كنحسبوها في لا لونغور ديالها كنحسبو لا هوتور ديال البوطو. الا كان فيه 3 متر هوتور سو بلافون ديفيزي بار 6. الا كان باغ اكزومبل فيه 3 متر hauteur sur plafond divisé par 6 يعني 0.50. نص متر من تحت لابوتر ونص متر من فوق لابوتر فيه 8 ديال سنتيم. ليسباسمون اونتر لي 4 8 ديال سنتيم. و بيان سور هاد لا زون كريتيك ديال لي 9 اونتر البوطو بوتر خاص يكون البوطو هو اللي عامر بلي 4. مالوغوزمون في الشونتي ما كيدارش بزاف بليز او موان. كنحاولوا باش يديروا هاد لي كادر. الخدمه ديالهم صعيبه باش تدخل لي بوتر وانت عندك لي كادر ديال البوطو. دونك نرجعوا للموضوع ديالنا. هو خصنا نحسبوا لا لونغور ديفلوبي ديال الكادر ديال فيوت بوطو P1. دونك عندنا 25. قلنا غادي نحسبوا بهاد لي سباس 13 لي نومبر دي كادر. هنا قلنا 25 زائد 25 3 نحيدو منها لونغوباج 5 سنتيم بقات 25 نحيدو منها لونغوباج ديال 5 سنتيم بقات 20. دونك 20 زائد 25 نضربها في جوج زائد 34 نضربها في 0.08 هي 92.72 سنتيم. هي 0.72 نقول 0.93 في لا لونغور ديفلوبي ديال 0.93. هنا نكادر النومبر دي باغ غادي نحسبوهم. قلنا 120 هو اللي غادي يكون فيه لي كادر. هنا فين غادي يكون لي كادر الفوق. لي كادر ديال الريكوفرومون غادي يتحسبوا مع البوطو اللي غادي يجي فوق. دونك 120 ديفيزي بار 13 120 ديفيزي بار 13 دونك 9.23 دونك 10 اي اسباسمون دونك هي 11 كادر
épingles T8, nombre des éléments 8. La longueur عندنا في لو ديال 25 دونك في لو 20 بلس زائد 34 مضروبة في 0.08 هي 22.72 هي 0.23 0.23 nombre des éléments nombre des épingles هي 11 بحال لي 4 دابا غادي ننتقلوا للبي 2 لا ميم شوز في ال 12 كدو 8 ديال تي 12 و بي 3 تا هو 6 ديال تي 12 دونك diamètre ديال 12 هنا عندنا النومبر ديليمون لي نومبر ديليمون هذا غادي نحسبوه لونغور ديفلوبي غادي نحسبوه نومبر دي بار عندنا 8 تي 12 نومبر لونغور ديفلوبي لونغور ديفلوبي غادي يكون بحال بي 1 بويسك عندهم نفس الديامتر ما غاديش تبدل لينا لي غوكوغمون هذاك الكروشي لا لونغور ديالهم حيت عندهم نفس الديامتر تي 12 وعندهم 1.20 في لاوتور ديالهم دونك 2.22 لي نومبر ديليمون نجيو لهنا نحسبو معايا البي 2 هنا بي 1 1 2 3 juste 3 P2 donc 3 دابا غادي نحسبو لي 4 T8 nombre d'éléments حتى هو 3 la longueur développée ou le nombre des éléments des barres نرجعو للبلان دونك عندنا P2 25 على 35 دونك 20 بلس 30 20 بلس 30 منين كنقسم منهم لونغوباج كتساوي مضروبة في جوج هي 1 متر زائد 34 مضروبة في 0.08 ديامتر ديال لاباغ هي دونك نقول ليها لا لونغور الكروشي الكادر انا حسبت ب 34 كوم اون باغ نورمال بلوتو ان كادر كنديرو 20.5 فوا لو ديامتر دونك عندنا 25 و 35 هي 20 و 30 20 زائد 30 نضربها في جوج حيت عندنا 4 كوتي زائد 20.5 multiplié par 0.8 كيعطينا 116.4 سنتيم divisé par 100 1.16 1.16 نرجعو نصلحو هادي هي بي 1 عندنا 20 زائد 25 divisé multiplié par 2 زائد 20.5 multiplié par 0.8 هي 106.04 1.6 1.06 la même chose هنا في les épingles
نديرو 22 فوا بلس ا، 22 فوا لو ديامتر. دونك عندنا 20، عندنا ليبانغ لا لونغور ديال ليبانغ غادي يكون فيها 20، 20 زائد 20 مضروبة في 0.8 اللي هي 36. جو ميكسكوز 0,36. Donc les épingles avant ça نحسبوا les éléments les nombres ديال les barres غادي يكون لو ميم، حيت عندنا لا ميم اوتور ديال فيت بوطو بحال بي ان و لي زيبانغ. دونك حتى هما غادي يبقى لينا لي زيبانغ 3 زيليمون. لا لونغور ديفلوبي عندنا 12 épingles. Donc عندنا 12 épingles في P2. la longueur ديالهم 20 plus 20 multiplié par 0,8, 20 plus 20 multiplié par 0,8 اللي هي 36. لا ميم شوز بويسك نفس الكوتي غادي يكون عندهم 3. كلاش نعاود نحسب prochaine fois 0,36. mais les éléments هنا خاص يكونوا 11 donc 22 حتى عندنا 2 épingles par poteau. ندوزو ل P3. donc P3 الفيل 12 diamètre 12. nombre ديال les éléments نحسبوه ensemble. عندنا P3 في الوسط و P3 في الوسط هنا. عندنا 2 éléments. la longueur développée غادي يكون هو لو ميم. les nombres des barres 6, le cadre, le 8 diamètre ديال 8, nombre ديال les éléments 2, la longueur développée غادي نحسبوه. les nombres des barres ديال les cadres غادي يكونوا 11 هنا و 11 في les épingles. donc la longueur développée ديال الكادر عندنا 25 sur 25 donc 20 sur 20 في الفراياج. donc في الكادر 20 زائد 20 égal divisé multiplié par 2 90. نزيدوها 20 plus 20,5 divisé par multiplié par 0,8 هي 96.4 مقسومة على 100 donc هي 0,96. voilà épingle. diamètre ديال 8 nombre des éléments جوج. la longueur développée هي 0 غادي يبقى نفسو 0,36. voilà donc سالينا هاد لي فيت بوطو هي الريزولطا ديالهم. هنا كما كتشوفوا هو كيتجمع لينا لا ماس توتال ديال الفراياج اللي كنحسبوا. دابا حسبنا سميل لونغرين فيت بوطو دالاج. نحسبوا دابا الدالاج افون ندير واحد الخط بوغ ايدونتيفي.
دونك الدالاج سامبلومون تو سامبلومون غادي نديرو هاد فيلويت فيلويت دونك الويت ميم شوز نومبر ديليمون واحد لا لونغور ديفلوبي غادي نديرو من الكوتاسيون تو سامبلومون هنا غادي يكون عندنا 6.5 بلس واحد ان كروشي غادي يكون ان كروشي كوم سا 34 6.5 بلس 34 ولا 650 زائد 34 ملتيبلي باغ 0.8 هي 677 مقسوم على 100 دونك هي 6.77 في اللونغور ديفلوبي ديال هاد الكوتي هذا 6.77 نومبر ديال لي زيليمون غادي نديفيزيوه دونك حنا حسبنا هاد غادي نحسب هاد البار اللي غادي من هاد الطرف لهاد الطرف غادي يكون هكا دي بار اسباسمون 20 ها هو تيويت اسباسمون 20 باش نحدو لي نومبر ديال لي بار اللي غادي يكون عندنا في هاد السونس هذا غادي نشدو هاد الكوتاسيون ديفيزيوها بار 20 دونك 10.10 زائد 10 ديفيزي بار 0.20 كيعطينا 50.5 ماجوريوها ولا ل 51 دونك 51 اسباس هي 52 بار دونك 52 بار لا ميم شوز هنا نشوفو لا لونغور ديفلوبي هي 10.10 زائد 34 ديفيزي ملتيبلي بار 0.8 هي 1037 ديفيزي بار 100 اللي هي 10.37 10.37 نحسبو لي نومبر دي بار دونك نشدو هاد غادي يكون حيت هاد لو سونس هذا غادي يكونو دي بار في هاد لو سونس هذا كوم سا دونك غادي نشدو هاد الكوتاسيون ديفيزيوها بار 20 6.50 ديفيزي بار 0.20 كتعطينا هي 32.5 هي 33 دونك اسباسمون دونك 34 بار دونك لنا 34 اي فوالا اليوم حسبنا الفيوت بوتو حسبنا الدالاج الفراياج ديال الدالاج الفيديو الجاي ان شاء الله غادي نحاولوا نخدموا الفراياج ديال لي بوطو بويسك غادي نطلعوا للغيت شوسي نحسبوا لي بوطو يا ابخي غادي نحسبوا نديروا الميتري ديال الفراياج ديال لي دونك ما تنساوش تابوناو في لاشين الا كان عجبكم لا فورماسيون باش يوصلكم الفيديوهات الجايين وديروا جيميل الا عجبكم الفيديو دونك هنا لتما السلام عليكم.